شلال علمك علي من خالقك منهله، والغيركم يا علي هذا الدمع منهله. منهل عمر بن ود من هتف يا أبا الحسن منهله، بس انت يا أبا الحسن غيرك إلى من ظهر. نعم. ومشهودة لك يا علي فاصم قبل كم ظهر. اي والله. الليل على البارزك خليته يصفى ظهر. اها. ومعروف عن ابن ود صاحب جسم جندله، ساحات تشهد إله، تشهد بعد جند إله، بس سيف حيدر على اليوم البرز جندله. الله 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 الله. سيفك يا ابو المرجله كم صف هزمته وصف. زين. وخلصت عمري إلك أجمع معاني وصف بيهن ردت يا علي بس كون وصفك. وصف شو صفك وانت الإلك أنس مطيعة وجن. نعم. ظلم الكواكب لكن من نور وجهك وجه. بحبك يا حيدر علي أفقد أتسودن وجن. شيل أن حبك علي بحشاي أضرم دوا. الله الله. وصيتك يا فارس بدر بالكون كله ضوى. دوا حبك دوا يا علي للما يصح له دوا. نعم. ومو مستحب حب علي، واجب علينا فرض، بالسما حبه ثبت لازم نثبته في أرض. قرص الشمس ردلك من يوم فاتك فرض. الله. ومتمعن انا بعلي واعرف نهج حضرته، فشلان لا ما يرد كل من قصد حضرته. بالكعبة من انولد املاك جت حضرته، وكل من هجاني بحقد ما يهم نبد من هجه، بمنهج علينا صرت ما غيرت منهج. بحضرته يوم الطفت اطيب عطر منها اجي. وشامت سألني ونشد من هو حيدر علي. نعم. قلت له يحل محنتي لو جار وقتي علي. قال ليش إلى منزله عند العظيم العلي الحيدر علي. جاوبت ربنا جعل منزله، وبكتاب رب العرش آيات له منزله، مهبط املاك السما حيدر صبح منزله. وليش دام اقلهن بعد بحضرة علي طوفان. نعم. مو طوف حصن علي من النار وهو طوفان. النوح انت دارك علي ونجاه من الطوفان. نعم. وسيفه بيمينه يشع ناصع بياضه برد، وبرقاب اهل الشرك بالحومه واهق برد. النار الخليل هو حيدر صبح برد. برد من صغر سنه علي واظب هو عصله. نعم. هذا ابن عم النبي لا تسل عصله. الموسى قلت له علي هو الصبح عصله. معجزه حيدر علي ما ظن طلع من صلب، حيدر صلب بالحرب غيره فلا من صلب. العيسى ابن مريم فزع خلصه من الصلب. الله الله. وظل سيف حيدر عدل وسيوفهم مايله، والهاب سيفه شرد والهالسبب ما يله ما يله. اسماعيل لما انعطش حيدر.